السلام عليكم. بديت المشروع ديالي من والو، غير كتكوت صغير والنية صافية. ما كنتش عارف بزاف، ولكن كان عندي حلم. الحلم هو نشوف الدجاج ديالي كيكبر ونحقق الدخل من شي حاجة كنبغيها. كنت كنشوف الناس كيربيو الدجاج كيتعلموا من التجربة، وقلت علاش لا. نهار لنهار كنت كنجرب الاعلاف، كنفهم التدفئه، كندير النظافة، كنعالج الامراض. تعلمت بزاف وخسرت شوية، ولكن ما وقفتش. كل صباح كنت كنفيق نشوف الكتكوت كبر شوية، وكانت الفرحة، ولكن كانت حتى المسؤولية. من 10 كتاكيت ولات عندي 50. من زريبه بسيطة درت مشروع صغير، واليوم كنشوف النتيجة بعيني. الدجاج ولا كيوفر الدخل، كنعاون به راسي وكنتعلم يوم على يوم. ما كنتش محتاج راس مال كبير، كنت محتاج عزيمة والصبر والرغبة باش ننجح. وها انا كنقاسم معكم التجربة باش حتى نتوما تبداو. هذا فقط بداية الطريق، واللي يجي احسن ان شاء الله. اذا عجبك الفيديو واستفدتي ما تبخلش علينا بدعمك، تابعنا وخلي اشتراك، حيت كل فيديو كنحاول نشارك معكم التجربة الحقيقية والنصائح من الواقع. مرحبا بك في العائلة ديال الناس اللي باغيين يحققوا النجاح من ابسط المشاريع. وديما تفكر هاد المقولة، وخا الطريق تكون صعيبة، غير اللي كيصبر وكيخدم بضمير ديالو هو اللي كيحصد الثمار. والرحلة ديالي مازال مستمرة وغادي تكون احلى معكم. وهنا نقول لك الكلمة الاخرى، الله يوفقك في مشروعك.